السلام عليكم اخوان، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. تحياتي لكم كاملين. سمحوا لي غبرت عليكم لظروف صحيه. المهم اخوان، اليوم واحد المركب سميتو امين تحرق. المهم على حساب انا اللي سولت وبحري اللي دوش معاهم واللي تعتقوا ولا هادي، كاين بحري اللي عرفتو انه تحرق من وجهه، الله يحضر السلامه، والشي الاخر راه عتقوهم. وكثر القيل والقال، كنسمعنا المنقذ ما جاش، ما كاينش هادي. جا المنقذ، حيت ما يمكنش المنقذ غيحضر في ديك الساعة فاش شعلت العافيه، حيت بعيد على المرسى، وجات l'hélicoptère. وشنو السبب ديال هذا الحريق؟ السبب ديال هذا الحريق شعلت لهم في البومبا. هما كانوا خدامين déjà الفوق، جمعوا الكاله وكانوا خدامين، يعني كان حتى ال mécanicien الفوق، وما شافوش ديك العافية وطفاو العافية وبقات شاده لداخل، ومن بعد عاود شعلات. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان. وتا شدات في الشبكة وشدات في الخاوي وشدات في هادي، وجا المنقذ جا كل شيء. المهم كثر القيل والقال انه ما جاش المنقذ وما كاينش المنقذ وما جاوش، ما عتقوش، وهادي هذيك الشيء هضره خاوية، ما نركبوش على الاحداث. وراه انتم عارفين يا اخوان، انا الحق راه كنقولوا. وتحياتي لكم كاملين، والله يعوض اصحاب هذا المركب وعلى سلامه البحرية. كما كتشوفوا فيديو، خليكم مع الفيديوهات تشوفوا، وتحياتي لكم.